نتاكد انه الكريمة زبطت بنعمل لها هيك على راسنا. واحدة. معقول تبلش الصيفية وبنعمل بوزه؟ اطيب نوعين بوزه بنحبهم. يعني نزلي نزلي ايدك، نزلي ايدك يا ماما عشان ما يطيروا. حليب يكون شوي بارد افضل. بدنا نخفق الكريمة. وهيك صارت جاهزة. نتأكد انه الكريمة زبطت بنعمل لها هيك على راسنا، إذا ما وقعت يعني زابطة. نص علبة من الحليب المكثف المحلى. هلا بدنا نحرك بهاي، يلا هيك وهيك. أول نوع عنا رح يكون بالأوريو. بدنا نشيل نص الكمية على هيدا الوعاء. في الأوريو اللي كسرناه، حركيهم. رح نحط على وجه البسكويت هيك، حنسكرها. النوع الثاني شو بدنا نعمل فيه؟ بدنا نحط لوتس، بتكون كتير فيها كريمة. حنكثف فيهم بسكويت لوتس تطلع أطيب. كسريها هيك وحطيها هيك هيك. wow. رح نحطهم بالفريزر minimum 4 ساعات، بنرجع بناكلهم. It's time to try. هيدا اللوتس تمام. wow، يلا نجرب الاوريو. بس طلعوها من الفريزر اتركوها هيك شي 10 دقايق عشان ما تكون مثلجة وتقدروا تشيلوها بسهولة. رح اجرب الاوريو. شو طيبين! هاي اطيب ice cream فيكي يا مجرة. bye. شو طيبة. تفضلي. فيك تطعميني؟ اليوم bye bye. حطي شو بدنا؟ لا لا ماما، ما بدنا نرجعهم على الكيس، نحن بدنا نعمل فيهم ice cream. يلا تعي نحط الحليب. ما تكبي، ما تكبي. لا يا ميلا، ميلا. شو؟ circle هيك وهيك. يلا طيب يلا حرك معك انا. تعي يلا. okay لحالك. اوريو. ميرسي يا انت. وش ذا؟ ميلا شو عملت؟ يا.